أوسمن حلو. معاك واحد تاني؟ معاكش حد تاني؟ حد تاني كده؟ شوف كده وراك. خلاص ماشي حلو أوسمن. معاك حد ولا لأ؟ ماشي حلو. أوسمن كام سعرك يا أوسمن؟ ياه ده رخيص كده ليه؟ تونالي تونالي مع حد تاني؟ خد الجات حلو. تونالي وخد الجات ده جي اي تي تو. تونالي اعتقد حلو ويلعب ده. ما شاء الله ما شاء الله ده غالي الى حد ما.